ما ينبغي أن أقوله وهو شيء مؤلم جدا، أننا نعيش اليوم عصر تحكيم المزاج بدلا من تحكيم العقل والإدراك والنصوص والدلائل. اليوم طبعا إلا ما رحم ربك، نعم، نعيش عصر تحكيم المزاج. الأمزجة في كثير من الأحيان وبكثير للأفراد هي التي تتحكم وهي التي تحكم. لكن إذا وجدت الإنسان الذي تحرر عن مزاجه وعن أسبقياته وعن عصبياته ووضع رضا الله نصب عينيه والتجأ إلى العلم، لأن رضا الله بيقول له تروح اتعلم واحكي بموجب ما يقتضي العلم. في هذه الحالة 5 دقائق تتفق أنت وياه، ما في مشكلة. لكن هذا داؤنا الذي نعاني منه، مو بس في مسألة ذكر الله عز وجل. مشكلاتنا الآنية الحالية كلها بالنسبة لكثير من الناس تقودنا إليها الأمزجة، ليس الذي يقودنا فيها التوجه إلى ما يرضي الله صافيا عن الشوائب ومن ثم العلم. لما بدي أتوجه إلى ما يرضي الله، الباري عز وجل بيقول ارجع إلى القرآن وارجع إلى السنة وارجع إلى ما قاله رسول الله وارجع إلى إجماع العلماء. هيك بيقول لي ربي، برجع خلاص أدرك. زيد من الناس يكون ذا صلة برجل من أهل العلم والفضل ممن يستقيمون على صراط الله سبحانه وتعالى. الإنسان اللي يتعرف على هذا الرجل العالم بيقعد معه، طالما شاف نصائح هذا الرجل العالم عم تتماشى مع مزاجه، والله يا شيخي ما في مثل حكايتك، والله إنك أنت عالم جليل ما شاء الله، كان هات يدك لبوسة. طالما كانت نصائحه متفقة مع مزاجه، بس يجي يوم صار كلامه توجيهاته مخالفة لمزاجه، ما بتلاقي رأسا غير سار عليه. شو هذا الشيخ؟ تغير هذا الشيخ، تبدل، نعم، لكن حرف. لك هو ما انحرف، لكن أنت تتبع مزاجك. مفروض أنه هذا الشيخ يتبعك، كان من الأول يجعل من مزاجك أستاذه، يجعل من مزاجك القائد تبعه. موجود هذا ولا لا؟ موجود في مجتمعاتنا، نعم. ما العلاج؟ العلاج هو أن نصفي قلوبنا من الشوائب ونتحرر من الأمزجة ونتحرر من المصالح الآنية المختلفة، وأن نتوجه إلى ما يرضي الله. شو اللي ربي عز وجل بيرضى عنه نتبعه. طيب هذا هدفي وهذا هدفك، اجتمعنا، هذا هدفنا كلياتنا، اجتمعنا وتكون من اجتماعنا تيار، وربي عز وجل مطلع على أوضاعنا، نعم، هذه حقيقة. نعم. صوتك ملهما